بالرغم من إن كل حاجة ماشية حواليك عادي، الناس بتضحك معاك، علاقتك مع الناس حلوة، انت بتضحك، علاقتك مع أهلك كويسة، شغلك ماشي حلو، حياتك ماشية تمام. بس في حاجة جواك انت حاسس ان هي مش تمام، مش مستقرة. بالرغم من كل حياتك مستقرة ومفيش أي حاجة طبيعي، بس جواك في حاجة مش مستقرة. حاجة كل يوم في فراغ، كل يوم جواك بيكبر يوم عن يوم. الفراغ دوت او الشيء دوت بيأثر عليك وبيضغط عليك كل يوم عن يوم وانت مش واخد بالك. دايما بتحس انك غريب، مش غريب عن الناس، غريب عن نفسك. دايما على طول بتقول لنفسك انا المفروض اكون مبسوط، بس انا ليه مش حاسس اني مبسوط؟ بتتفرج على نفسك وكأنك ضيف في حياة حد تاني، مبسوط بس في شخص جواك مش مبسوط، في نسخة منك اتحبست في حياة مش بتاعتها. فالإحساس اللي أنت بتحسه دوت تقدر تقول عليه الحنين لحياة ما حصلتش قبل كده. يعني زي مثلا إنك تحن لبيت عمرك ما عشت فيه، لشغل ما اشتغلتوش، لحياة ما جربتهاش، لناس ما قابلتهمش. الإحساس ده بيزيد طول ما الوقت بيعدي عليك. الإحساس أنت ما بتحنش لحاجة حصلت قبل كده أو ذكرى، لا أنت بتحن للحياة أنت ما جربتهاش ولا حصلت قبل كده. بتسأل نفسك هو فين أنا الحقيقي، فين الشخصية الحقيقية مني، فين النسخة اللي كانت بتحلم تعيش بشكل مختلف. ودايما تحس انك عشت في زمن غلط، دايما تحس انك على طول متأخر، وبتقول لنفسك انا المفروض اكون شخص غير اللي انا فيه دلوقتي. مش مش مبسوط من اللي انت فيه حاليا. الاحساس دوت بيرجع لعدة اسباب، من اهمها العادات اللي انت اتربيت عليها وانت صغير. العادات غلط، العادات الغلط او بحكم الناس بتعمل ايه فطلعت بتعمل زيهم. كبرت لقيت اللي انت اتعلمته مش مناسب خالص حياتك. مثلا قرار اخدته مش بايدك، مثلا في موقف كنت عاوز تقول لا قلت ماشي. ففترة معينة في حياتك الصوت اللي كان جواك واللي كان بيحفزك واللي كان بيحركك سكت وسابك تمشي في طريق اللي انت اخترته، وسابك تمشي من غير ما يوجهك ومن غير ما يصحيك ولا يرشدك للطريق اللي انت كنت عاوز تمشي فيه. الاحساس دوت مش جنون ولا اكتئاب ولا حالة نفسية، لا ده صوت جواك بيقول لك قوم اتحرك في حياة تانية انت المفروض تعيشها، مش تتمناها بس. افتكر انت كم مرة كان نفسك في حاجة وركنتها. مش لازم تكون نسخة جديدة ولا تعمل حاجة غيرك ما عملهاش، لا انت المفروض تعمل حاجة اللي انت حابب تعمله. فالاحساس ده زي ما قلت لك هو مش خيال، هو نتيجة لعدة اسباب. فاول حاجة هي تراكم قرارات مش بتاعتك. يعني مثلا من اهلك، من المجتمع، من الصحاب، من المدرسة، بيحطوا قدامك شوية اختيارات، فانت اوريدي بتختار وبتكمل. تاني حاجة معانا هنا الضغط الزمني. دايما بنحس ان احنا الوقت ضاع مننا، واحنا ساعات كتير بنبص ورانا واحنا ابتدينا متأخر وسيبنا حاجات تعدي. فبتتخيل الحياة، فبتبدأ انت بقى في الوقت ده تتخيل حياة يا ريت انا كنت خدت القرار دوت. فبتبدأ تحن للحياة انت المفروض كنت عايشها وخدت قرار انك تعيشها، مش بتحن لحاجة قديمة حصلت. مثلا لما تكون حابب تدخل كلية معينة وتدخل كلية تانية ويعدي عليك الوقت وتحس ده مش مجالك، ده مش اللي انت كنت عاوزه، فتقول يا ريت كنت ذاكرت، يا ريت كنت خدت كورس، يا ريت كنت اجتهدت عشان ادخل الكلية دي. فاللي بيحصل ان الغلط لما بتاخده لحظة واحدة بس، انما الندم بيقعد معاك سنين، عشان لحظة قرار خدته غلط ده أثر عليك طول حياتك. تالت سبب معانا هنا من الأسباب إن فترة من الزمن في صورة مثالية اتبنت جواك. يعني إيه؟ مثلا فترة شفت فيلم، سمعت أغنية، قرأت قصة، فشفت الشخص اللي انت قرأت عنه وسمعت عنه شفته، ت- شفت نفسك فيه، فقلت أنا المفروض أكون كده. مثلا رياضي، فنان، مثلا عايش في بلد تانية، ليك منصب معين. فاللي بيحصل هنا الصورة اللي انت دخلتها في خيالك ديت مع الوقت دي بتتحول لواقع، بتتحول لواقع بديل، بالرغم من انك ما عشتهاش اساسا. فالموضوع مؤلم جدا انك انك تكون عايش بس مش مبسوط، روحك تايهة، مش عارف انت مين، هدفك ايه. احساس مؤلم جدا انا عارف.
فالحل هنا يا صديقي الفاضل أنا لخصتهم لك في 3 خطوات. أول حاجة اعترف، صارح نفسك، ما تضحكش على نفسك، اعترف إن الشعور دوت مش جنان ولا خيال، لأ ده دليل بيوجهك إن في حياة أنت المفروض تعيشها. ارجع في الطريق اللي أنت ماشي فيه، واجه نفسك، لازم الصوت الشعور دوت تواجهه وتتعامل معاه وتحققه في حياتك. تاني حاجة راجع نفسك الأصلية، شوف وانت صغير كنت بتحب ايه وانت صغير، ايه الحاجة اللي انت كنت بتعملها والوقت بيعدي فيها من غير ما بتاخد بالك، ايه الشيء اللي انت كنت بتعمله وبتشوف نفسك فيه فعلا. تالت حاجة ابدأ صغير، مش لازم تقلب حياتك كلها، لا، انت قول لنفسك انا هفتح باب صغير للحياة اللي انا مستنيها. فالخلاصة هنا ان الشعور الحنين اللي انت بتحسه لحياة معينة ده مش حلم ولا جنان، لا، انت قول لنفسك لا، دي دعوة ان انا ابدأ من جديد، دي دعوة ان انا ارجع لنفسي الاصلية. وكده وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى اكون فدتكم، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك واشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتتابعني بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.